L'adjectif possessif et l'adjectif démonstratif, هاد les deux adjectifs في l'objectif عندكم بأنه خصنا نتعرفوا عليهم ونتميتريزيو لوغ امبلوا، ملي تعرفوا وقتاش تخدموهم وقتاش تخدموا كل واحد فيهم لأنهما بزاف، وخص كيفاش تحطي مع لاكور، مثلا إلا كان مؤنث مذكر مفرد جمع. داكوغ، دونك نعاود نقرا لكم les objectifs français: reconnaître les adjectifs possessifs et les adjectifs démonstratifs, maîtriser leur emploi, place et accord. Donc نمشيو directement je retiens. رقم واحد قالك les adjectifs possessifs et les adjectifs démonstratifs sont des déterminants. donc حتى هما des déterminants. غنشرحوا كل واحد فيهم. عندك في رقم جوج l'adjectif possessif، وفي الصفحه اللي حداها الصفحه 97 كاين الكماله ديال جو retiens كيشرحوا فيها الفوق الا شفتوا في هذه الورقه هذه l'adjectif démonstratif. donc حنا نبداو بالadjectif possessif. ساهل l'adjectif possessif، ما تسمع possessif جايه من لو فيرب posséder اللي هي كنمثالك. مثلا نقول لك هذا ستيلو قلمي، انه قلمي، قلمي هي مون ستيلو صافي. ولا قلت لك قلمك هي طون ستيلو، ولا كنت كنهضر على قلمها سون ستيلو. داكا، دونك هنا عطاوكم دي زيكزامبل حنشوفوا كلشي وحدين فيهم. نشوفوا رقم جوج قال لك l'adjectif possessif indique qu'un être ou un objet appartient à quelqu'un ou à quelque chose. donc شي واحد كيمثالكو. les formes de l'adjectif possessif varient avec le genre، يعني مؤنث مذكر، et le nombre مفرد جمع. مؤنث مذكر هي féminin féminin masculin راه كنت قلتها لكم ديك المره، et le nombre singulier pluriel de l'objet possédé et avec la personne du possesseur. يعني هاد الطابلو قسمنا on va dire جوج تاع الاجزاء. كاين جزء فين عندك ان سول بوسيسور، يعني هذا اللي كيهضر اولا هذا اللي كيمتلك الشيء هو شخص واحد، يعني مالك واحد. وكاينه الحاله الثانيه بلوزيور بوسيسور، هي كاين بزاف الناس كيمتلكوا هذاك الشيء ولا دوك الاشياء. وعاوتاني كل وحده غنشوفوا الا كان كيمتلك شيء واحد ولا كان كيمتلك اشياء بزاف، ان اوبجي بلوزيور اوبجي. وعاوتاني في هذيك ان اوبجي غنشوفوا الا كان ماسكولين فيمينين بالنسبه لان سول بوسيسور. بكل بساطه عطاوكم هنا دو زيكزامبل. ليكزامبل ديال الكتاب اللي هو مذكر لو ليفر، وعطاوكم ليكزامبل ديال لا تروس مقلمه اللي هي مؤنث. دونك الا كان عندكم في لا بروميير بيرسون اللي هي انا جو، ولا دوزيام بيرسون هي انت tu، ولا تروازيام بيرسون هي هو اولا هي il elle. دونك نمشيو حاجه بحاجه رابيدمون. عندك بروميير بيرسون عندها يعني انا كنهضر انا ان سول بوسيسور جو، جي ان اوبجي ماسكولين غنقول مون ليفر مون كايي، باسكو كنهضروا على شيء واحد وهذاك الشيء هو مذكر، وانا اللي كنمثالكو انا شخص واحد دونك سي مون. وإلا كانت هذيك الشيء اللي كنمثالكو مؤنث بحال مثلا لا تروس غنقول ما تروس. داكوغ، نفس الشيء بالنسبه لك انت. الا كنتي كتهضر انت، الا قلت لك انت كتابك طون ليفر، مقلمتك تا تروس. وإلا كان هو وهي غنقولوا سون ليفر اولا سا تروس، على حسب واش مذكر ولا مؤنث. دونك في الماسكولين كنخدموا مون طون سون، وفي الفيمينين كنخدموا ما تا سا. الحاله ديال بلوزيور اوبجي كتكون اسهل لان ما كنبقاوش نفرقوا ما بين ماسكولين فيمينين، مي كتكون خدامه. يعني بالنسبه لي انا نقول لك كتبي ومقلماتي، يعني ما عرفتش واش صراحه مقلماتي هي الجمع تاع مقلمه في العربيه، مي بون زعما مي ليفر اي مي تروس. دونك هنايا عندي الجمع ما كيفرقش ما بين ماسكولين فيمينين، كلشي كنديروا له مي ام او اس. وإلا هدرت على الكتوبه ديالك والدروسات ديالك غنقول لك تي ليفر تي تروس، ونفس الشيء كتوبه ديالو ولا تروس ديالو غنقول سي ليفر سي تروس. ودابا غندوزو لاخر حاله عندكم لي بلوز اللي فيها بلوزيور بوسيسور، ملي كيكونوا بزاف ديال الناس كيمتلكوا شي حاجه، وبزاف ديال الناس ملي كيمتلكوا بزاف د الحوايج. دونك نبداو بحاجه وحده ان اوبجي. مثلا لو ليفر ديالي انا وياك، كتاب ديالي انا وياك غنقولوا سي نوتر ليفر. اولا تروسه ديالي انا وياك سي نوتر تروس. داكوغ. الا كنت كنهضر على كتبه مثلا انا في القسم كنهضر مع التلامذ غنقول لهم سي فوتر ليفر فوتر تروس. وإلا كنت كنهضر على تلامذ ديال شي قسم داز قبل منهم سي لور ليفر لور تروس. واخر حاله ملي كيكونوا عندي بلوزيور بوسيسور كيمتلكوا بلوزيور اوبجي، يعني عندهم بزاف الاشياء بحال كتب كثيره،
لي تروس بزاف. دونك هنا كنقولوا نو، نو ليفر نو تروس، نتوما فو ليفر فو تروس، هما لور ليفر لور تروس. وهنا ردوا البال، لور ملي كتكون ان اوبجي كتكون ال او او ار، وملي كيكونوا بلوزيور اوبجي كنزيدوا عليها الاس في الاخير. واحد لا remarque زادوها لكم تما. Devant un nom féminin commençant par une voyelle ou un H muet, on remplace matassa par montenson. Exemple, sa gentille fille, son aimable fille. هنا tout simplement ملي يكون عندك شي اسم مؤنث وخصك تخدم ماتاسا، لان في مؤنث كنخدموا ماتاسا، ولكن هذاك الاسم الا كان كيبدا بفويل بحال ا او اي وانت غادي، اولا ان اش موي يعني داك الاش مكتوب ولكن ما كيتنطقش، دونك في هذه الحاله هذه ما تبقاش تقول ماتاسا، غتولي كتعوضها بمونطونسون. بحال هنايا جونتي في، جونتي هي بنت ظريفه، جونتي راها مؤنث عليها قلنا سا صحيح. ايمابل في، حتى ايمابل راها مؤنث وحتى هي خصني ندير فيها سا، ولكن ملي غنقول سا ايمابل في غتجي ثقيله، سا ايمابل كتجي ثقيله، دونك كنحيدو سا وكنديرو بلاصتها سون باش كتولي بلا ليزون، سون ايمابل في. سي بون. دابا ندوزو لادجيكتيف ديمونستراتيف. قالك il sert à montrer les êtres ou les objets. يعني ملي كنبغي نقول لك هذاك الكتاب، سو كايي، هذيك الطابله، سيت طابل، هذيك المدرسه، سيت ايكول، هنا كنخدموا l'adjectif démonstratif. وهنا عندكم الحالات. il s'accorde en genre et en nombre avec le nom auquel il se rapporte qui détermine. يعني إلا كان عندي مذكر غندير سو في singulier. ملي كتكون الكلمة بادية بكونسون أولا ان اش اسبيري بحال مثلا كايي كتبدا بكونسون اللي هي سي، دونك غنقول سو كايي. Ce hérisson. Ce hérisson, donc, c'est un H aspiré. Ou il y a un H muet ou une voyelle, tu marques dire CET. Cet enfant, حيت كتبدا ب E اللي هي voyelle. Cet homme, H muet. Donc هذه في حالة نتاع singulier masculin. إلا كان pluriel masculin كنديرو C. CES. هانية ما كاينش مشكل فيهم كاملين. دابا بالنسبة للفيمينا كنديرو set فيها 2 تي او. داكوغ. وبالنسبه للبلوريال كنديرو سي بسي او اس. دونك في بلوريال يكون ماسكولين ولا فيمينان بحال سي او اس. فين كيكون الفرق في السينغولير، الا كان ماسكولين كنديرو سو اولا سيت على حسب الكلمات واش باديه بكونسون ولا فويال، واش اش اسبيري ولا اش موي. وفيمينان كلهم كنديرو سيت بدوبل تي او. اي سي بون. دونك هادشي اللي كاين. ندوزو دابا لا فيديو نتاع الدرس اللي موراه.